السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يا رب تكونوا الكل بخير وانتم تشاهدون فيديو اليوم وياي. جيت اليوم وياكم بفيديو حلا البسكت، وهاي المكونات عندي واللي هي باكيت من البسكت وباكيت من القيمر وظرف من الفانيلا وكوب من الحليب، 3/4 مي، 3/4 قلاص المي. وهنا عندي هذا الكاكاو الطوز، راح اخذ من عنده مكيالتين اكل، خليكم وياي. وهنا أنا بديت اخلي البسكت بالخلاط، اكسره واخليه بالخلاط واضيف باقي المكونات وياه واخفقهم بالخلاط، خلاط العصير. وهنا أنا بعد ما ضفت كل المكونات وصار الخليط بهذا الشكل، قسمته قسمين، قسم راح يكون جوزي وقسم أبيض. هذا القسم راح أخلي عليه الكاكاو وأخفقه بالخلاط. وهنا أنا راح أقدمه بصحن التقديم بهاي الطريقة، وراح أشكله بهذا عود الشوي أو عود أسنان أو خاشوقة، أي شي متوفر عندكم. وهنا أنا سويت صحنين لأنه زاد من عنده وصار خير وبركة، فسويت صحنين. ولا تنسونا باللايك والاشتراك ودعم القناة. مع ألف سلامة.